السلام عليكم. اليوم غنشوفو تتمة لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. بعد ما شفنا الديفينيسيون شفنا دوبل بيريوديسيتي temporelle spatiale. نشوفو دابا la comparaison du mouvement de deux points. Deux points M1 et M2 d'un milieu vibrent en phase si leur distance d égale à un nombre entier naturel k de longueur d'onde lambda. عندنا مثلا هاد الموجة هادي سينوسويدال دو بوين M1 et M2 كنقولوا بأنها فيبر اون فاز، أي أنها على توافق في الطور منين كتكون المسافة ما بين الM1 والM2 كتساوي واحد العدد صحيح طبيعي، أي المسافة ما بين هاد النقطة وهاد النقطة يا إما كتساوي لامدا، جوج لامدا، 3 لامدا، 4 لامدا، يعني ماشي عدد فيه الفاصلة أولا ضروري خص يكون فيه عدد صحيح طبيعي. بحال دابا هاد البوان وهاد البوان وهاد البوان وهاد البوان تنقولو بأنهم فيبر اون فاز. هاد البوان وهاد البوان وهادي تنقولو كذلك هما اون فاز. بينما تنقول أن deux points M1 et M2 d'un milieu vibre en opposition de phase أي على تعاكس في الطور si leur distance d égale à un nombre entier impair de k plus 1 de demi-longueur d'onde. هذه هي العلاقة ديالها اللي بغيت نشير ليه، هو أنكم كتعرفوا 2k في الرياضيات أولا 2n هي عدد زوجي و 2n plus 1 هي عدد فردي. ألوغ منين تتكون المسافة ما بين داك النقطتين كتساوي عدد فردي في النصف ديال لامدا كنقولوا بأن عندنا هاد لي دو بوين فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز. مفهوم؟ أي المسافة مثلا في هاد الحالة هادي عندي M1 هنا و M2 هنا، المسافة اللي كتكون بيناتهم راه هي مثلا بحال هاد الحالة راه هي لامدا أونص، ماشي جوج لامدا، 3 لامدا، 4 لامدا، تتساوي عدد فردي ديال النصف ديال لامدا. نشوفوا امثله اكثر. عندنا هاد الشكل هذا كنقولوا بان البوين M1 و M2 شحال كتساوي لامدا وحده، اذا لامدا ما فيهاش الفاصله، اذا كنقولوا ان النقطتين M1 و M2 فيبر اون فاز. مثال آخر، النقطة M1 و M3 شحال كتساوي من لامدا؟ ها لامدا الأولى ها لامدا الثانية، أي تتساوي جوج لامدا، إذا المسافة ما بين M1 و M3 كتساوي لنا جوج لامدا، وبالتالي تنقولو أن M1 و M2 فيبر اون فاز. علاش؟ حيت تعطيني عدد صحيح طبيعي ديال لامدا. مثال آخر، النقطة N1 و N3 نفس الشيء لامدا جوج لامدا، إذا بيناتهم إذا المسافة اللي كاينة ما بين N1 و N3 هي جوج لامدا، لامدا الأولى و لامدا الثانية، وبالتالي تنقول أن النقطتين N3 و N1 فيبر اون فاز. باختصار ديما ملي غتكون عندكم المسافة ما بين النقطتين تتساوي عدد صحيح طبيعي ديال لامدا، مثلا جوج لامدا، 3 لامدا، 4 لامدا، 5 لامدا، هكذا كنقول بأن هادوك النقطتين فيبر اون فاز. مثال آخر، إلا خدينا النقطتين M1 و N1 تنلاحظوا أنها هي المسافة اللي بيناتهم هي النصف ديال لامدا. دايما المسافة راه ماشي تتقصد بها من هنا حتى لهنا، لا، كندير الاسقاط هي المسافة من هنا ولهنا. شنو كتساوي نصف لامدا، وبالتالي هنا ما عنديش عدد صحيح طبيعي. النقطتين M1 و M2
vibre en opposition de phase. نشوفوا مثال آخر. N1 M1 والN 2. شنو المسافة اللي كاينة بيناتهم؟ لندا الأولى بلس النصف ديال لندا. إذا المسافة اللي عندي بيناتهم هي لندا بلس نصف لندا، يعني لندا على زوج. إلا وحدنا المقامات تعطيني 3 لندا سور 2. إذا ما عطاتنيش واحد العدد صحيح طبيعي، كتعطيني عدد فردي ديال لندا سور 2. وبالتالي النقطتين M1 و M2 vibrent en opposition de phase. نشوفوا كذلك مثال آخر. M1 و M3. شحال المسافة اللي كاينة بيناتهم؟ ملي كنهضر على المسافة راه تنهضر على ضروري خصني ندير الإسقاط. ها لندا الأولى لندا الثانية والنصف. إذن جوج ديال لندا بلس النص. منين غادي نوحدو المقامات غتعطيني هي 5 لندا سور 2، وبالتالي عدد فردي في نصف ديال لندا. وبالتالي تنقول أن النقطتين M1 و N3 vibrent en opposition de phase.